الاولى ديالو. واش هاد الهاتريك اللي دار، هاد les trois buts، شوف، معنويا كيفاش غادي تكون بالنسبة ليه هو؟ une fois كتجي الوداد ولا الرجاء ولا كتمشي لشي فريق اللي هو كيلعب على بطولات، عرف راسك راك جاي باش تماركي، نهار يه ونهار لا. الا تعطلتي غادي تسمع. حنا شفنا اكسل كيفاش جا مع فريق الرجاء، تعذب مزيان، ومع العلم انه في طنجه كان هو هداف. هداف. ثاني هداف البطوله. الله يرضي عليك. شوف، البحري كان في بركان، كان في واحد المستوى ديال الجو العام، الدراري اللي معاه، كانوا بزاف ديال الحويجات. ملي كيجي الوداد، اللي زوين دابا في هادشي كله هو هاد ثلاثة الاهداف اللي سجل مع الزمامره غادي يعاونوه، كيعطوك بعدا شوية ديال ال moral، حيت راه moralement كتبدا بشوية شوية كتفقد الثقه، ولا فقدتي الثقة الجماهير رجعك، خصوصا في الدار البيضاء امام الجماهير وداك الشيء هذا. باش انا الشرقي البحري دابا خصو يفكر على انه ينسى les trois buts دابا، ويبقى دائما فيما يدخل يخمم على انه خصو يسجل. اتحاد طنجه. لا، اتحاد طنجه منير، كيبان لي فريق اللي هو شفتو ذاك النهار مع توارقه. اتحاد توارقه. كيفاش encaissa منير حتى لاخر لحظه. تيبان بان عمر باقي تيقلب على المدرب، عمر بس كيقلب على شي فرقه ولا je sais pas، حيت كان قالها هو، قال لك حنا باقي خدامين. سمعتو نهار قالها، نهار ربح الماتش وقيله ديال ب2-1 الى عقلتي في تطوان، كان دار وقيله victoire ومع من دارها والله ما عرفت. المهم داروا انتصار، حقوا. داروا حقوا انتصار. وكنت كنقول انا يمكن وجده تكون عنده يمكن انطلاقه، ولكن في غياب من الجمهور اللي تيهضر عليه المدرب، c'est vrai، لان اتحاد طنجه شكل ما بين الحضور ديالو الجماهيري في طنجه لهيه، ودابا كيلعب خارج الميدان في سميتو. على اي، طنجه غتعذب هذه السنة هذه. انا غادي نحيي عمر نجحي في حاجة وحده، هو الاقحام ديالو اللاعب عبد الحميد معالي، اللاعب ديال المنتخب قل من 17 سنة اللي مع شيبه. إيه، ولكن الا جاتك الى اقحام، ايوا اقحام ça veut dire quoi؟ quand même. انا نقول لك واحد القضية تصنت ليا، راه des fois كتخلي الدري بعدا يتصرف شي شويه. ولكن كتكون هذه كيفاش كتجيك؟ هذه كتجيك الوقيته اللي انت خصك تختار ليه ماتشات فين ما عندك ما دير. هاد الدراري بحال غادي يتعذب، حيت هاد الدراري هاد l'âge ما كتلوحوش dans le bain في واحد الوقت اللي هو اختار ليه. اختار ليه مباريات باش كتشجعوه. صعيب الحال، صعيب عليه الحال، صعيب عليه الحال. quand même انا سجلتها كاول لاعب من هاد l'équipe ديال سعيد شيبه. الوداد بالنسبة لي انا منير c'est un match اللي كان يعني تربح اكثر من ثلاثه، وانا كنقول لك كانوا في حويجات اللي هما دائما كالعادة مع الايام كتبقى تنقص من الحوايج اللي هما خايبين وكتزيد في المزيانين، وكتبقى غادي باش كتقاد الفرقة ديالك للمستقبل، داكشي اللي جاي ديال Coupe d'Afrique وهذا. هذا بالنسبة لمباراة اتحاد طنجه اللي انهزم فيها امام الوداد. كنقولوا اتحاد طنجه انهزم لانه هو اللي كان مستقبل، والفوز ديال فريق الوداد فوز جديد كيف قال فخر الدين، تسجيل ثلاثة ديال الاهداف اخرى في مرمى اتحاد طنجه، كتضاف ثلاثة الاهداف مع الزمامره، ثلاثة الاهداف اخرى مع فريق حافية كوناكري وهكذا. وحنا اللي كنتظروا الوداد كنتظروه في ال Super League ان شاء الله وفي ال Champions League الافريقي. اكيد انه غتكون بعدا واحد الشهر ولا شهرين عند فريق الوداد فيها بزاف ديال المباريات الصعيبه، خاصة في ال Super League. نتمنوا لهم التوفيق ان شاء الله مع فريق انيمبا النيجيري. ديك التصاره اللي خرجت على بني الشو، لا ما كنظنش اخويا. شوف. بني الشو لاعبين اخرين. شوف، بني الشو واحد ال joueur اللي كان في اسفي، يمكن ما عاونوهش بداك الشيء هذا كاع اللي كان كيتكلم عليه وعطاه الصفة ديال حشومه، وانا كنت قلتها. فاش اول مباراة فاش ماركا اربعة الاهداف. وهذيك الساعة راه تماركات على جديده، ديك الساعة كتاخذ قتله، كتاخذ 4 ب4 ب4. كان ديك الساعة الدفاع هو بن شيخه كان قال لك راه دفاعيا راه حنا هذا الدري جا من بعد اسفي جا الوداد. جا الوداد. جيتي ل un grand club اللي كيلعب افريقيا وكي هذا، ما قدرتيش تساير، ما قدرتيش تمشي في الاتجاه الصحيح مع الفرقه، ما فرضتيش راسك. حيت انا كنقولها لك، الدار البيضاء الا بغيتي تجي خصك عندك شخصية قوية باش تفرض راسك. وحاجه اخرى نزيدها، انت ملي تجي الدار البيضاء وتشوف بانه الوقت ما مساعداش، حاول انت تقلب على فين voilà. فين تمشي. انا دابا بزاف ديال الدراري. لا، شوف واحد القضيه، جيتي ما قدرتيش. انا كيبان لي اللعابه دابا اللي غادي يبقاو، انا البارح شفت la blessure ديال اوك مع تواركه. بقيت كنشوف، كتشوف دابا اوك اللي كان في الوداد، يعني كتبقى كترجع شوية الفيلم للوراء، كتقول شي حاجة ما فهمتيني، شي حاجة. كاين رجعتي اللور، سولني فينا هو اووك الحسنيه. و je sais. اللي كان عندك اووك وبركاوي. هذيك الساعة كتهضر عليه هو، كتهضر على بحال l'équipe دابا ديال السيتي الا حيدتي لها. تهضر على احسن اللاعبين اللي كانوا في البطولة هذيك الساعه، موسم 2014 15. دابا الناس كيديروا مقارنة ب certains joueurs اللي تيكون في واحد الفرقة ديالو مرتاح، يلاه بدا، حيت هو مسكين مني شفتو حتى في اسفي، شنو زعما كاع اللي غادي تبغي تعطيه زعما اكثر من راه كان c'est un joueur اللي هو غير هو. واش الاختيار ديالو كان صعيب ولا لا؟ هذا هو اللي خص تقول. الساعة الثانية باستديوهات شدا اف ام، مستمعينا الكرام، واصل معكم برنامج البطولة.